فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. والله الحمد لله، يعني مشاعرنا لا توصف هذا اليوم أبدا، يعني بعودتنا للحرم، عودة المصلين وشوفة الناس ما شاء الله تبارك الله، يعني إقبالهم وبعد عودة بعد انقطاع طويل، ولله الحمد، هذا فضل من الله سبحانه وتعالى. للأمانة إحنا تحديدا يا أهل مكة أحسسنا بنعمة الجوار، لأنه ما كنا حاسين فيها، على قولهم ما تحس بالشيء اللي تفقده. بعد ما تقفلت علينا أبواب الحرم حسينا بقيمته أكثر. صراحة الشعور لا يوصف. عندما نزلت مقبل على الحرم هناك فرحة شديدة صراحة دخلت قلبي وأعماقي وكنت أبكي صراحة، ولكن الحمد لله يعني انبسطت يعني، وإن شاء الله يعني ودي أكل صراحة شيء. أول يوم صلاة بعد انقطاع كذا شهر، ندعي إن شاء الله أن ربي يشيل هذه الجائحة عن هذه الأمة الإسلامية. الآن أنا في مسجد الحرم، وهذا اليوم ما شاء الله هنا مبسوط جدا. يعني للأمانة الواحد مشاعره جدا جياشة في الرجعة لهذا المكان الطاهر. نسأل الله سبحانه وتعالى لا يحرمنا هذا المكان، لا نحن ولا كل مسلم. بصراحة مش عارفين نعبر ازاي عن مشاعرنا يعني، وسعادتنا الغامرة بهذه الفرصة العظيمة سبحان الله يعني. والحمد لله أن ربنا جعلنا من أول الناس اللي صلينا الفجر الحمد لله يعني. وبصراحة نعمة كبيرة افتقدناها كتير، بس الحمد لله رجعت لنا يا رب. نشكركم جميعا والله على هذا الجهد الكبير اللي نراه، يعني ما شاء الله من التنظيم وعملية الدخول والخروج والانسيابية، كل شيء ما شاء الله تبارك الله من أجمل ما نرى يعني. نشكر صراحة حكومة خادم الحرمين الشريفين والرئاسة العامة لما لاحظناه ووجدناه من تنظيم وسهولة دخول وسهولة استقبال وتنظيم داخل الحرم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم. التنظيم اللي شفناه اليوم أمانة لا يوصف قولا، إنما هو يرى عينا، وهو ليس وليد اللحظة. خبرات المملكة العربية السعودية لسنوات في تنظيم الحج وإدارة الحشود شاهدناها اليوم بشكل مبسط.